الإشاعة. تمثل الإشاعة السلاح الأول بيد العدو، ورهانه فيها على التفاعل مع ما تثيره من كذب وتزوير وتحريض. مهما كان حجم هذا التفاعل، فهو في نهاية الأمر يروج ويكرر تضليلها ليصدقه المتلقي، وتبقى اليقظة والوعي خط الدفاع الأول في دحرها وهزيمتها. تمثل الإشاعة وإثارة العاطفة الدينية المجردة عن الوعي أحد أسلحة التطرف الحزبي، وينكشف بوضوح من خلال مبالغته المكررة في خلق الإثارة ومحاولة تسليط حملاته بأساليب التمويه والمناورة على أهداف معينة، أشخاص أو مؤسسات يعتبرهم في عداد الأقوى مواجهة لفكره وتهديدا لمشروعه. تعد الإشاعة في طليعة وسائل الاختراق الديني والوطني، والمجتمعات المحصنة بالوعي قادرة على التصدي لها وتفويت الفرصة عليها. متى وقع التطرف في وحل الإشاعة، فإنه يسخر لها كل ما في وسعه دون اعتبار لأي من القيم الأخلاقية، غير أن لله تعالى سنة ماضية في كشف الزيف والخداع، ويأبى البعض إلا أن يكون بتنازله الأخلاقي عظة لغيره.